السلام عليكم. اليوم مطبخ مجد جا باش يقدم لكم واحد صوبه هي فرنسيه كتسمى كريم اوزاي. لا باز ديالها هو العدس، وانا دابا راه سلقته باش ناكساليري شويه الخدمه ما نتعطلوش. ها هو فيه العافيه، وكيتعاون بالبطاطا. هي حبه وحده كبيره ديال البطاطا قطعتها طريفات صغار، جزره خيزويه حتى هي قطعتها بنفس القياس، شويه ديال الكرافس، انا كتعجبني فيها الكرافس، اللي ما عندوش يمكن له ما يستعملهاش. وهنايا حبه ديال البورو كبيره مقطعه حتى هي صغيره، شويه ديال السكينجبير طري، وغنتبلوها بالملحه وبالابزار. المهم احنا دابا غنبداوها دابا ان شاء الله. غنبداو نحضروا الصوبه ديالنا. غنديروا البطاطا وخيزو. هنا راه دايره لانه كونتيتي ديال 5 الناس، دايره خيزويه وحده كبيره وبطاطا وحده كبيره. غندير عليها العدس. انا مبغيتش نصفيه من الماء، هو غاسله منقي ومغسول، ولكن داك الماء ما نحيدوش لانه راه كاع المواد ديال العدس هبطوا فيه. ملي غنبغي نمرق غنزيدو حتى هو. غندير البزار، معلقه صغيره مع عمراش. غندير شويه الملحه، من بعد الانسان كيذوق ويشوف يزيد الى خاصو. سكينجبير هو هذا كيتقشر وكيتقطع طريفات صغار. هاد لي برونش ديال هاد العريشات ديال الكرافس، وهنايا البورو. اللي ما عندوش البورو يمكن له يعوض بالبصله البيضاء. دابا غنعمروا عليه الماء سخون. هاهما المواد ديالنا كلهم، وغنخليوه نغطيوه ونخليوه يطيب. ملي نبغيو نمرقو ثاني غناخدو هاد المويه د العدس. وها نتوما معنا تنكملوا الوصفه. نتشكلوا شويه الصوصه ديالنا. هانتوما هي شتو الكتافه ديالها كاينه، هي نشفات من الميه. زدت ليها شويه من داك الماء ديال العدس اللي بقى، غنزيدو لها هانت لانه فيها داك التحت. انا ما بغيتش نضيعوا هاد المواد كلها اللي فيها، غنزيدو. شي كان مغسول العدس، مغسول نقي هكاك. المهم ها هو. دابا غنطحنوها في الميكسور، ومن بعد غنزيدو عليها لا كريم فريش. واللي ما عندوش لا كريم فريش يمكن له يزيد معاها كاس ديال الحليب، وفي التالي يدير ليها واحد الفريميجه كيريه ولا جوج، تعطيو حتى هما مذاق مغاير ولكن بنين. العدس الفوائد ديالو كل الناس كلها تقريبا كتعرف الفائده ديالو، البروتينات اللي كيحتوي عليها
والكالسيوم والزنك والحديد المهم المواد كلها المفيدة، وكيساعد على لا ديجيستيون، على الهضم. والانسان واخا ياكل في الليل غادي يعني يساعدو باش ينعس خفيف وينعس مرتاح. المهم احنا نطحنا شويه في الميكسور انا ما لانه باش ما نديروش الصداع، ومن بعد نرجع معاكم. وهكذا وجدت الصبه ديالنا اليوم. حقيقه ان الشكل ديالها ما جاش عاطفي، ولكن واخا نعيا ما نوصف لكم البنه ديالها ما نعطيهاش حقها، ما نوفيهاش حقها. ها هو الشكل ديالها. نزيد لها شويه ديال لا كريم فريش، واللي بقى غنزيدو ليها ملي غنصبها في الجبانه ديالها. كتجي بنينه، واللي ما بغاش داك شويه ديال التخت اللي بقى ديالها يمكن له يدوزها في الباسوار ويصفيها، كتجي هائله. المهم انا كتعجبني هكذا باش نحس بداك العدس وداكشي، كنخليها هكذا. المهم تلاقاو ملي غنحطها في الجبانه. وهكذا الصبه ديالنا كتكون وصلت رحلتها الاخيره. وكنتمنى من الله تجربوها وتذوقوها. فعلا انا مقصره في حقها، واكيد الا درتوها غتعاود ديروها مره اخرى وجوج وثلاثه، ودائما شربوها بالصحه والراحه والهنا. بصحتكم وراحتكم.